تاخذ حاجه قانونيه. روح حالين بالموالة الناس راح. هنا راني من 59 حال كانت لي العسكر تاع فرنسا تجيني هنايا مع الشيخ بابا، راه وراه مصور، واللي عنده ياكل، ما عندوش ياكل، اللي عنده يشرب ويرقد dépanner، اللي ما عندوش دراهم dépanner يروح لاهلو، ونحطوه في الرخاء، الرخاء بن حلال، ما نربحوا غير رويدا رويدا، ما نربحوش الربح اللي عينه في الربح العام طويل، وش يربح ثم ثم بسرعه. والحمد لله على كل حال، رانا مع الناس هنايا مع الطريق هنايا. انا الاول في سيدي مخلوف، في البلدية الأقواط، سيدي مخلوف بلدية الأقواط، ورانا خيرك يا ربي الحمد لله، نصبحوا الناس ونمساوها وما كسوها. المسمن راني من ذاك القيس نديروه، نبيعوه في الطريق مع الكونفا، ولينا نبيعوه في الطريق في الكفاف بالبرادة، ولينا نبيعوه بالمسمنة بالبرادة بدورو وبزوج وثلاثة، ولا يمشي راه يمشي لحق الفراغ. الناس راهم نبيعوه ب4000، احنا نبيعوه بالفراغ، ورانا نمشوا لاباس علينا الحمد لله. كاين والو في تيمنجير نداهموا الشيخ الحاج محمد، الماكله التقليديه نتاعو، المسمن، الرب، الدهان، كل حيا الله يبارك. وكاين والو فايتين بالدراهم ولا بلا دراهم كيف كيف، فهمتني؟ الله يبارك الشيخ الحمد لله، الله يكثر خيره. وش نقول؟ مسمن ب 4000 هنا بالفراك، هذه اللي نقولها. جاي من الجلفه، وهذه بلاصتنا هنايا كي نعودوا جايين من الجلفه للقواطه هنايا، نجيو عند الحاج محمد هنا الله يبارك، مسمى ال partout كاع البلايص منا ومنا يبيعوا فيه ب 4000، هنا الفراك. كاين البن، كاين لاتاي، القهوه، بدراهمك تاكل بلا دراهم الحمد لله يا ربي، ما يخصنا حتى شيء هنا، هو برك partout كاع 4000 هنايا الفراك الحمد لله. قلت لك الحمد لله رانا هنا عند الحاج محمد الحمد لله، كاين المسمن بالفراك، عاد القاشي منا ومنا كاع partout ب 4000 فراك، هنايا بالفراك. لاتاي، قهوه، البن، عندك تاكل ما عندكش تاكل، دبر راس، المهم كلش كاين هنا الله يبارك ما شاء الله. الحاج على مستوى الوطن راه يبيع المسمن ب1000، الحاجه fort كاع، وهذا راه من الستينات راه يخدم في الخدمه هذه، وربي يتقبل ان شاء الله. وانت منين جيت الحاج؟ انا جيت من الغرديه ان شاء الله للسطيف. نعم. يعطيك الصحة. ربي يثبت. انا يشكروني ياسر عليا، شكر فيها بركه. احنا وين نجوا نسقاو عندك؟ الحمد لله. عندنا نسقاو وما عندنا نسقاو. انتم ثاني تكثر خيركم اللي راكم تشكروني. كان اعطيناها حكم وكان ما اعطيناهاش والله. ثاني يطيق الربح والله غير كل عسل. انا المعلم، ما عنديش معلم يقضبني. ورانا في قهوتنا. مرحبا بكم.